اجتماع تشاور بخصوص هالاشياء البلا اللي عم تعملوها. كيفك ربيع؟ مرحبا أمان. قطعوا فينا! صرنا سنين عايشين نحن واخواننا المسيحيين سمن وعسل. بترجاكم ما تخلوا الاشياء عم تصير برا الضيعة تتحكم فيه. لك يا حيف على الرجال اذا هيك، يا زعران يا بلا اخلاق. وانت صار بدنا عجيبة بهالضيعة تيتهدوا. ليك قلنا نشخلعوا بس مش هالقد زايدينا كمان. هو هني المعجوقين فيهم ومفحوطين هالفحطة، أو هني كأنه جايين من بلاد المجاعة. بطة اجري أنا بتفصل 3 من عائلتهم. Нарежешь, прожаришь, начинишь и запаришь, помесишь, покрутишь, тут поцепишь. يلا نقي الطازة، شقفة بتسوى المازة، شقرة أو سمرة خليها شي والله. Hello guys. Can you put water for me? أهلا وسهلا.